ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد على هبة شانل، يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده عملت لكم وصفة لانشون فراخ بيتي بطريقة حلوة قوي. انا اول مرة اجربه بس فعلا عجبني، وقلت انا كل ده ما كنتش باكل لانشون خالص لان انا مش بشتريه من بره، بخاف اشتريه يعني. فبما اني أنا عرفت طريقة ان انا اعمله في البيت فليه لا يعني، فعملته وطلع حلو. اول حاجة حطيت حوالي 350 جرام او 300، يعني مش متذكرة بالضبط، 300 أو 350 يعني. فراخ بانيه، حطيتها بالشكل ده زي ما هي، وعليها معلقتين زيت زيتون أو زيت عادي، وحطيت معلقة توم باودر ومعلقة بصل باودر ومعلقة بابريكا، كل ده بمعلقة الشاي الصغيرة زي ما انتم شايفين، وأقل من معلقة ملح وفلفل أسود. بس كده، هي دي كل التوابل اللي أنا حطيتها، مش هاحط أي توابل تاني. دي جبنة قريش، حطيت حوالي معلقتين كده، معلقتين بمعلقة الأكل وبيضاية. دي بقى دقيق، حطيت بالمعلقة بتاعة الأكل 3 معالق دقيق أبيض، ولو حابة تستخدمي دقيق الشوفان هتبقى حلوة برضو، بس أنا عملتها يعني بدقيق أبيض. وشغلت الكبة على أعلى سرعة عشان عايزاها تبقى ناعمة جدا جدا جدا، مش عايزاها مفرومة زي الكفتة، لا أنا عايزاها ناعمة قوي أنعم. فقعدت أضربها كتير، حوالي 5 دقايق كده، لحد ما بقت كده. هي طبعا ملزقة قوي، فانا جبت جلافز البسه علشان اعرف اعملها، لان هي ملزقة. عايزة اقول لكم لزقت في ايديا جدا، فبلاش تعملوها بايديكم. يعني جيت بس اشوفها كده حلو ولا ايه، لزقت قوي، والجلافز كل شوية بتقلع لان هي ملزقة. إيه يعني انا المفروض ان احنا مش هنكتر الدقيق قوي لدرجة ان هي متبقاش ملزقة يعني، فهي اصلا بتبقى كده يعني. فالمفروض بقى ان انا احطها في ستريتش راب وفويل والفها. بس في طريقة شُفتها على الفيس إن أنا ممكن أحطها في الكوبايات دي، أحسن من إن أنا ألفّها بفويل وستريتش وكده يعني، لإن الفويل والستريتش مش صحّي، فقُلت كوباية إزاز هيبقى صحّي أكتر، بس رُحت غطيتها بفويل بعد كده يعني. بس هي لازم تتغطى. أنا مش عندي أي كوبايات ليها غطا كده، فعملتها في كوبايات اللي هي كوباية الشاي بلبن دي، اللي هي الكوبايات العادية يعني اللي بنشرب فيها. وغطيتها بفويل وحطيتها في حلة ستانلس، وحطيت عليها مية مغلية وصلت لحوالي نص الكوباية كده، وغطيتها بغطا الحلة وسبتها كده على النار، وطيت عليها على العين الصغيرة وسبتها بقى براحتها لحد ما تستوي. خدت مني حوالي ساعة أو ساعة إلا 10 دقايق، يعني مش أكتر من كده. أنا ساعة وبصيت عليها، أو ساعة إلا 10 دقايق، كانت مستوية وحلوة. هوريكم طبعا شكلها ازاي. ده شكلها بقى بعد ما عدت الساعة. طبعا سخنة جدا، معرفتش امسكها فلبست الجوانتي وطلعتها، وعشان اعرف استوت ولا لأ بحط السكينة كده. هو انا اول مرة اعملها، بس فعلا طلعت، بس شكلها مش احسن حاجة، لان انا وبطلعها من الكوباية هي لزقت في الكوبايات شوية. مش عارفة ده كان تقريبا المفروض ادهن الكوباية زيت ولا ايه. المرة الجاية هفكر ان انا اظبطها اكتر، يعني هدهنها زيت، هنعملها برضو مع بعض. بس هي شكلها من بره مش احلى حاجة، بس لما اتقطعت مدورة وحلوة اهي. الشكل اللي بره ده يعني مش هنعمل بيه حاجة، هي بس لزقت في الكوباية شوية. فانا ممكن المرة الجاية ادهنها زيت او اغلف الكوباية من جوه بورق زبدة. ممكن لو غلفتها بورق الزبدة، ورق الزبدة مش مضر، اغلفها ممكن بورق زبدة، او ممكن الفها بورق زبدة وبعد كده فويل واحطها في النار بقى. يعني مش عارفة هعملها ازاي، بس هي طلعت حلوة قوي. هي بس المشكلة الوحيدة اللي فيها ان هي لزقت في الكوباية، فطلعت بسهولة وكل حاجة، بس ما طلعتش يعني ملساء وناعمة كده، لا فيها حتت واطية وحتت عالية وكده، لان هي لزقت في الكوباية شوية. بس بصوا شكله حلو قوي بعد ما اتقطع، يعني سيبكم من الشكل خالص اللي قبل التقطيع ما كانش احسن حاجة. بس انتوا عارفين بقى انا لسه قايله لكم ان انا اول مره اعمله، فبنتعلم يعني مع بعض. بس شكله من جوه حلو اهو.
أنا حطيته كلّه في علبة محكمة زي كده، ده شكله أهو حلو يعني زي اللانشون اللي بنجيبه، ولمّا حطيته في التلاجة وسقع طعمه حلو زي اللانشون بجد، ما حسيتش إن أنا باكل حاجة تانية، حسيت إن أنا باكل لانشون طعمه حلو كده وكلّه فراخ، غير اللي بنجيبه أكيد مش بيبقى كلّه